شلونكم؟ شخباركم؟ فيديو اليوم راح اعطيكم كود المشي الجديدة ب map البيوت بلوك هذه اللعبة روبلوكس، وراح اعطيكم كود الفاس، ويلا نبدأ. طبعا مثل ما قاعد تشوفونه، وين خل اراويكم اياهن. شوفوا الفاس ايش قد حلو. طبعا هذا ما يوجد، يعني مو بالجنطة هيش تاخذون تضربون بيه او هاي، لا، من هنا بس بكود. هسه اراويكم شنو هو الكود. اولا شوفوا لي المشية شلون حلوة. هذا الفاس، وعندنا هذه المشية، عندنا هذه الوقفة، هذه المشية هيجي، oh my god، هذه المشية، هذه الركضة، هذه الطفرة. هسه راح اعطيكم بالبداية كود الفاس. طبعا هذا هو كود الفاس، تكتبوه وراح تاخذوه. راح اكتبه وياكم. راح اوخر الفاس على مود انه تصدقون، بس اني هنا كاتبته بالموبايل لان صراحة انساه. هذا هو كود الفاس، او كود الفاس اللي هو 3234 0 5433 6. بس تكتبولي، خلينا نرجع نكتبه، يمكن اكو غلط. خلينا نرجع نكتبه سوا، خلينا نرجع نكتبه سوا، اللي هو 3245054336 6. شوفوا، أول ما تكتبون الكود راح يجي بإيديكم مثل ما قاعد تشوفون. أول ما تكتبون الكود راح يجي بإيديكم. هسه راح أعطيكم أكواد المشية. طبعا هي لازم تكتبون الكود مال وقفة، والكود مال مشي، والكود مال ركض، والكود مال قفز اللي هو الطفرة. هذه هي الصراحة الشخصية حيل حلوة. ما علينا ما علينا. أنا الصراحة المشي اللي هيك كلش كلش عجبتني. هسه راح أعطيكم الكود. الكود مال وقفة، الكود مال وقفة، الكود مال وقفة راح يكون 167، 16744214662. راح تجيكم الوقفة. أنا لأن ما أخذتها فما راح تبين إنه تجيكم. أما الكود مال مشية راح يكون الكود مال مشية، الكود مال مشية، كفولي، الكود مال مشية اللي هو 16، هاي يعني كود مال قفز وكود مال ركض، كود مال مش كود، هاي راح تعبكم شوي. 167442098 1 6 6 8، راح تجيكم المشية. أما الكود مال ركضة، الكود مال ركضة 167، 16744219182 82. هذا هو. أما الكود مال الركضة اللي هو الكود الرابع هو 16744217 217 0. 55. هذا هو الكود. اما الكود مال القفزة طبعا ماكو، اعتقد ماكو كود مال سباحة وتسلق، ماكو اعتقد، لان سويت كل الاكواد وما طلع لي. الكود هو 1674421581. طبعا المشية مال التحديث الجديد، وراح تجيكم المشية كاملة، بس تكتبون هذول الأكواد وبس. bye.